आपके सामने है मुसाहिफ नंबर 26। पहला सवाल, वमन यफ़अल ज़ालिका उद्वाना व ज़ुल्मन फसौफ नुस्लीहि नारा। فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما ولكل جعلنا موالي दोबारा पढ़िएगा, वस्अलुल्लाह मिन फज़लिहि इन्नल्लाह कान बिकुल्ली शैइन अलीमा। والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا। وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. بس تيسرا سؤال. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمته ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله
ولا مولود هو جاز عن والديه شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. बस अलीमुन खबीर तनवीन का कौन सा कायदा हो? इख्फाए हकीकी होगा रा का मखरज रा का मखरज जबान का किनारा और कुछ जबान की पुष्ट जबकि मिले सनरा और रुबाही के मसूलों से